مسلسل ذا بويز من اقوى المسلسلات اللي انتشرت في الفتره الاخيره، وانا من محبين المسلسل ده بشكل اسطوري. فحبيت اقدم ليكم 25 معلومه. واحد يقول لي ليه مش 20 وليه مش 30؟ لان بصراحه فضلت ادور كتير ولقيت معلومات هتبدا تتكرر معايا، وانا مش من الناس اللي بتحب تعمل نوع معلومات لون عيون مش عارف ايه كذا، لون جزمه مش عارف ايه كذا. انا حابب اديكم معلومه تثير فضولك وتكون ممتعه اكتر ليك كمشاهد. وكما تقول الاسطوره، دعمك شيء بسيط جدا منك ولكنه شيء عظيم جدا بالنسبه لي، بيحفزني وبيدعمني ويخليني افضل. فانزل تحت اكتب لي في الكومنتات ايه هو المسلسل او الشخصيه او العمل اللي انت حابب نتكلم عنه، ويلا نبدا في الفيديو. بما انك بتشوف الفيديو ده فانت اكيد من مشاهدين المسلسل، فاكيد شايف كميه الدمويه وكميه الانحراف الموجوده في المسلسل. فحب اقول لك انه ده nothing مقارنه بالكوميك. فنسخة المسلسل الكتاب بيوصفوها على انها النسخة اللايت، النسخة الظريفة، النسخة الخفيفة من ما هو موجود في الكوميك. يعني اضرب على الاقل في 10 اضعاف موجودة في الكوميك. رقم 2، مش عارف هي دي صدفة ولا هو شيء تم الاعداد ليه. اكيد انت عارف شخصية بلاك نوار. الشخصية دي زي ما ظهر في المسلسل ان عندها حساسية من النتس او الجوز. فنفس الممثل اللي هو ناسا ميتشل عنده نفس نوع الحساسية دي في الحقيقة. رقم 3، الممثلة الآسيوية الرائعة كارين فوكهارا كانت بتعمل جنبا إلى جنب مع خبير لغة إشارة، وهما الاتنين مع بعض صنعوا لغة إشارة خاصة بشخصية كيميكو. المعلومة دي فكرتني بأيام جيم اوف ثرون، أيام لغة الدوثراكي وأيام لغة فاليريا. وانتم عارفين ده معناه إيه؟ معناه انه قريبا جدا هعمل معلومات عن مسلسل جيم اوف ثرون، فتأكد انك مشترك في القناة. 4، شخصية ستورم فرون مقتبسة من شخصية ذكر بالنسبة للكوميك. 5، انت وانا وكثير جدا من الناس من محبين المسلسل ده، بالإضافة إلى خمن مين؟ الرئيس السابق لأمريكا باراك أوباما. فهو اتكلم عنه في أكتر من موقف، وكمان عمل تغريدة عنه، وقال عن المسلسل إن هو بيتكلم في اجتماعيات مهمة جدا وبيلمح لبعض السياسات الحقيقة. مش عارف هو ازاي قال كده أصلا، بصراحة الموضوع غريب. رقم 6، المسلسل عنده هوس غريب بالمشروبات. وانا بتكلم عن المشروبات مش بتكلم عن الخمور، لكن بتكلم عن الحليب. فالحليب يعتبر هو من اكتر مشروبات بتظهر في المسلسل بشكل غريب، وانتم عارفين انا هتكلم عن ايه بالظبط. 7، المسلسل بيحتوي على ايستر ايج اسطوريه بمعنى الكلمه. خلينا اديلك مثال مع الشرح. في المشهد اللي تم فيه دهس حبيبه هيوي، قبلها بشويه كان ظهر ايموجي حزين وكانه بينبه ليك انه في شيء وحش رايح يحصل. فالموضوع ده موجود بكثرة في المسلسل، فحاول تركز معاها، ولو كنت لاحظت شيء من الحاجات دي فانزل تحت تكتب لي في الكومنتات. 8، أحداث المسلسل من المفترض أنها بتدور في نيويورك، ولكن أكتر من 80% من الأحداث تم تصويرها في مدينة تورونتو. 9، ممثلة ستارلايت بتكره الزي الخاص بها اللي هو الزي اللي قدامكم ده، ومش لوحدها بصراحة، حتى أنا منزعج منه، خصوصا إن البيت كده تحسها مش عارف ليه. المعسعسين، عارفينهم فرحانين بنفسهم دول. 10، المصل الغريب اللي بيعطي الأبطال الخارقين القوة الخاصة بيهم، إضافة إلى القوة الخارقة بيعطيهم نوعا ما شبه خلود. مش بيكون خلود كامل زي مثلا شخصية وولفرين أو غيره، ولكنه بيبطئ الشيخوخة بتاعتهم، يعني مثلا 100 200 300 سنة كده يعني. والأمثلة على كده عندك سولجر بوي. 11، شخصية هوملاندر بيتميز بقوة كتيرة جدا، وفي قوة لحد دلوقتي ما ظهرتش في المسلسل، وهي الصراخ الصوتي أو الموجات الصوتية اللي بتكون مدمرة جدا بالنسبة للكوميك، ولكن ما تمش اي ظهور ليها في المسلسل، وبصراحة مش محتاجها لانه شخص بيطلق ليزر في عينيه، هيقعد يصرخ ليه في المسلسل؟ مش عارف بصراحة، هي معلومة وحبيت اقولها لكم. 12، شخصية هوملاندر لما كان في البداية بيتم صناعته من قبل مؤسسة فوت، كان شخصية مجنونة وكان بيعامل الأطباء والممرضات بشكل سيء، وأحيانا كان بيضربهم وكان بيقتلهم. عشان كده زرعوا في داخله قنبلة هيدروجينية عشان يفجروه أو على الأقل يهددوه في حالة الخطر. 13، تخيل الرفاق ليسوا رفاق. مسلسل ذا بويز اللي مليان شخصيات، تخيل ان كل الشخصيات دي ما تقابلوش في اي اعمال او كان في بينهم صداقة قبل المسلسل ده، وده تصريح من الشخصيات نفسها وتصريح من العاملين. انا بتكلم عن طاقم التمثيل، مش بتكلم عن المخرجين والمؤلفين الى اخره يعني. 14، احد المنتجين راح لمؤلف القصة ثيس روجن وقال له مين هي الشخصيات اللي ما اقدرش اغير في قصتها او حبكتها؟ فقال له اعمل اي حاجة ولكن ما تقربش ناحية شخصية
بوتشر وهيوي نهائي، فهم العمودين الرئيسيين للقصة للنهاية. لو بكده نعرف ان دول هم اهم شخصيتين هيكونوا موجودين معانا. 15 شركة او مؤسسة سينما ماكس كانت مفترضة تعمل المسلسل، ولكن شافت ان هو هيكلفهم كتير، وكمان المسلسل فيه نسبة مكاسفة كبيرة جدا اللي هي الدموية والمشاهد الإباحية الخ، فكان في مخاطرة، فبالتالي توقفت تقريبا بعد فترة بسيطة من الإعداد. فشركة أمازون برايم رحبت بيها وقالت هات يا حبيبي الميزانية والفلوس كلها عندي، وعملت معانا الصح. 16 فريق ذا 7 والمسلسل والكوميك عموما واضح ان هو مقتبس اشياء كتيره جدا من كوميك مارفل وكوميك دي سي، زي مثلا برج افنجرز واللي فيه برج شبهه موجود في المسلسل. اما بالنسبه للكوميك ففي فريق السيفن عندهم طائره ضخمه جدا زي بالظبط اللي موجوده في كوميك وافلام مارفل هالكالير. 17 بالنسبه لفريق ذا بويز او الرفاق ففي الكوميك بيتم تعزيزهم بقوه خارقه، اما بالنسبه للمسلسل فما فيش موضوع القوه الخارقه الا بشكل ضعيف جدا، وده بصراحه يعني نوعا ما بيخدم الحبكه. فهم لو كان عندهم قوه خارقه كان هيكون نوعا ما الموضوع بسيط وما فيش فيه دراما وحب وتعلق بالشخصيات، اما كده الموضوع اصبح مفتوح والموضوع اصبح اكثر دراميا. 18 شخصيه كيكيمو مش معروف ايه اسمها الاصلي بالنسبه للكوميك، وما تمش الاشاره ليه باي شكل من الاشكال، فقط اسمها الحركي او اسمها الخارق اللي هو فيميل. 19 شخصيه ماذر ميلك هي اكتر شخصيه تم اقتباسها بدون تغييرات. انا مش بتكلم عن الشكل والملامح، انا بتكلم عن حتى المشروبات الشخصيه واساس وشكل البيت وحتى الملابس والسجاد الموجود على الارض وحتى خزانات الملابس تم نسخه مباشرة من الكوميك. 20 زي ما انتم عارفين شخصية كيكيمو مش بتتكلم نهائي، ده في الكوميك وفي المسلسل. اما بالنسبة للكوميك فهي اتكلمت مرة واحدة في 72 عدد. واطمن يا صديقي انا اقول لك ايه هي الجملة اللي قالتها، قالت فقط I don't like bad guy. ولو كنت وصلت لحد هنا فانزل تحت اكتب لي في الكومنتات انك وصلت لحد هنا وانك من جمهور توب سكرين العظيم. اما بالنسبه لمناقشه الفيديو ده فحب اسالك، هل الدمويه والاباحيه بتساعد في شهره مسلسل او فيلم او عمل ما وبتخليه ناجح اكتر؟ زي مثلا امثله كتير، زي مثال الفيديو ده مسلسل ذا بويز ومسلسل زي جيم اوف ثرون. هل فعلا الفان سيرفيس او الاباحيه بين قوسين بتساعد على شهره الاعمال اللي زي دي ام لا؟ فانزل تحت اكتب له في الكومنتات، رايي هيكون في اول كومنت. 21 سولجر بوي نسخة كاب من كابتن امريكا، وده برضو واضح جدا، ولكن الاهم من ده كله انه بيلمح للفكرة المجنونة بتاعت الجندي الخارق، والفكرة دي كانت موجودة في الحقيقة عند النازيين. 22 سولجر بوي تم صنع ملامح شخصيته بحيث انه يكون بشكل ساذج وشكل جبان وغبي، وده اشارة واضحة إلى أنه بيتم استخدامه من قبل الحكومات عشان يكون رمز وأيقونة زي بالضبط ما كان موجود في فيلم كابتن أمريكا الجزء الأول تحديدا. 23 ممثلة ستارلايت إيرين مورياتي غنت أغنية نيفر تيرلي فينيش في العرض الأول للموسم الثاني خلال جنازة ترانسلوسنت أو شفاف. 24 زي ما قلت في أول معلومة إن المسلسل مليء بالأشياء الدموية، ومن ضمن المشاهد دي مشهد الحوت الشهير اللي أكيد أنتم فاكرين. فممثل شخصية ماذر ميلك صرح وقال كنا بنتغطى بالدم لأكتر من 2 و3 ساعات. فالمسلسل حرفيا زي ما بيتم وصفه في أكتر من مقال وعلى أكتر من لسان ناقد إن المسلسل يعتبر حمام دماء بالمعنى الحرفي للكلمة. 25 جارث إنيس مؤلف كوميك ذا بويز بينه وبين السوبر هيرو عداوة كبيرة جدا، وده واضح جدا خلال المسلسل وواضح في المعلومات دي، ولكن بشكل بارق ولامع وأوضح بكتير في الكوميك. وانا بصراحة نوعا ما اتفق معاه في حاجات كتير جدا، زي مثلا انه ليه دايما بنفترض ان السوبر هيرو هيستخدم قواه للخير، دايما بنفكر الفكرة دي بشكل ساذج، واكيد اي بطل خارق هيتم استخدامه للتلميع والتشهير زي ما بيحصل في العالم الحقيقي من السياسات اللي بتضر وبتدمر البلاد. وبالنسبة للمعلومة المميزة معانا في الفيديو انه تم اقتباس ملامح هيوي بالنسبة للكوميك من الممثل الرائع سيمون بيك زي ما انتم شايفين في الصورة قدامكم. والرائع جدا والممتع ان الممثل ده بيشارك بدور والد هيوي في الموسم الاول. بصراحة ده قمة الفخامة وقمة الروعة، وده نوع من المصطلحات السينمائية اللي اسمها اوماج او التقدير. انزل تحت اكتب لي ايه هي اكتر معلومه استمتعت بيها، وكمان قول لي حابب نتكلم عن اي عمل ما، شخصيه، مسلسل، فيلم، انيميشن، اي شيء حرفيا يخص المواد الترفيهيه. ما تبخلش عليا بدعمك، لو شيء بسيط جدا منك ولكنه شيء عظيم جدا بالنسبه لي. لايك، شير، سبسكرايب. شكرا لكم وسلام.